چی سرم. ای متابعینه ما بداره امشیوه ما امکه اوه چیکن فروجیت مشوی کن امکه تیگه فرنه بداره جی اونو ماونیه مکلی اوبه و بداره جی اکی پیش واکم فرق نخو کری هنا بسالنا صوتم بس ام تشتوتینن ام گلا بشون قیسکه من دشون سک و نوعی ماونی ام نونو بولی مازن انا متابعینه ما و نوعی جی ما به انا اوه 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 جی پیش واکم و فرق نو جمع پیش واکم و ve tepsiya jî teqdîme bir. Ana. Erê. û rûşî vê me jî işte em wek me gotî em kê ferûcê têkin firnê şewîkin. Taban û em kê berre jî çêkin şurbet fitir çêkin. Û em sekin em kê berre çi hazir bikin em ê wero biqedimînin. Maşallah kibar. هم معناه غزي افريك منصف فرجة خوتيكي مشوي. شي يعني أنا ما بوك ششتن نكون مي بمسحن جزي هكا. هادشي تم سادة ونحازك هادشي حازك. متابعيني من تشتي مالي خوگي تشتي فضي وسفي من تجي وانا طبقندي هادشي تشعن وانا دار احزنوكم نظام من دمي جوانا تعليق ديازكن. اما سلوبي هبولي خوجي عرب هبولي من متابعيني من عرب جيانا. أري مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ اليوم جينا لكم في فيديو جديد، إن شاء الله يعجبكم. اليوم بدنا نطبخ فروج مشوي بالفرن. كيف رمضان معكم؟ إن شاء الله رمضان هيك يعدي عليكم بخير والسلامة إن شاء الله يا رب. هيك حبيت احكي هيك رفقاتي عرب، حبيت هيك اسلم عليهم. كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله رمضان يعدي عليكم خير سلامة. اصدقائي انا الصحون شريتهم اليوم، حبيت هيك افرجيكم هالصحون. هيك اخذت هيك بالطول، بحب هيك شي سادة. واخذت هيك كمان صحن هيك، ان شاء الله يعجبكم. قلنا شلون يخلص رمضان، عدت 10 ايام. اي والله، والله واحد يعني جو كويس الحمد لله، يعني واحد ما بحس بالجوع ولا عطش، بس شوي هيك واحد بيتعب. الله بروح رمضان بيجي عيد. وبنتي هون كمان عم تسوي فروج، عم تنظفها، عم تغسلها. أنا قبل الفطار هيك بنحطها بالاسمه التوابل وبنغلفها. أنا بسويه بالورق سيليفون والزبدة، ما بحط بالكيس الكيس الحراري. هلا بنضفها، بنغسلها ونحط البهارات كل شي مجهزة، وبنحط بالفرن قبل ما يصير وقت الإفطار بالساعتين، يعني بده شي ساعة ونص، ساعتين يعني. نحط بالفرن وبنساوي المقبلات، نساوي مقبلات، شو بنساوي ما بعرف، يا فتوش يا فتة ما بعرف، لسه ما حددنا. وخليكم معنا لآخر فيديو، وبحبكم كتير. يا جماعة وانتو كمان خبروني في التعاليق، يعني انتو كمان شو تطبخوا، شو تسووا على الافطار. هلا بنغسلها منيح ما شاء الله. انا اوقات بحط اللحمة، بحط وقت بغسل الفروج، اوقات ما بحط الخل معه، لاني هالشي ما في طعم الفروج، ولسه عم نحط هي الخل بتروح الطعم كله. هون جبنا البهارات شو بدنا نحط فيها، شي ورق غار، كم ورق، وهدول هدول عنا ملح، عنا كاري، عنا توم ناشفة. يابس. يا سلام، شوي شوي مو كتير، لأني أصدقائي هدول الخلطة كتير كتير بيطلع روعة، طعم غير شي. ملح شوي شوي، حاج حاج حاج. وعنا هلا بدنا نحط لبن كمان، معلقتين. طبعا زيت، أهم شي الزيت، حتى كمان تقريبا كاسة. هلا الليمون هيك نقطع شرايح ونحط جواتها. أصدقائي بس هيك شوي بقطعها هيك صدر مشان طعمة، هيك بس شوي مشان يدخل الطعمة. بس هيك تمام، هيك خلصنا. أصدقائي أول وحدة جهزت، هلا تاني وحدة تسوي قدامكم. عملت هيك، عملت ورق سيفون. وهلا ورق زبدة. وحدة تانية كمان. بعمل هيك مشان اخذ راحتي فيها. هاي حطينا فروشة فيها، ونحط ميتها كمان. أصدقائي هي اسم الكيس الحراري، هالطريقة أحسن من الكيس الحراري. نحط هاي كمان فوقها اهي. هيك ورق هي الشيفون. هالطريقة كتير كويسة، جربوها. واحدة تانية. عندي مطبخ صغير هيك ما بلا ما باخذ راحتي بالتصوير. اي والله. هيك احطها هيك، هاي هيك. هيك هيك جهزنا. واصدقائي ما بحط مي فيها ابدا، ما بحط شي ولا زيت ولا شي، هيك بحطها بالفرن. وخلوكم معي. أصدقائي لافا بدها تروح على ال market، أنا ولافا وزلوخ عم نروح على ال market، بدها أكلات. إي والله. واعملي like اشتراك لمتابعينا. كيفكم؟ شو أخباركم متابعينا؟ والله قبل الإفطار إلا حلت إلا بدها تروح على ال market. أنا وبنتي زلوخ عم نروح ونفرجيك هيك أجواء، هيك أجواء، أجواء عنا بالضيعة هيك، ضيعتنا صغيرة أصدقائي، هيك ضيعتنا صغيرة. خلوكم معنا لبين ما نروح على ال market نصل لهونيك. هون كمان مستوصف، هالبيوت كمان معمرين جديد، كتير حلوين ما شاء الله. عمروه وعالم دخلوا كمان. هاي اللافا كمان بتروح. هاي وصلنا على ال market. هاي وصلت لافا. شوفوا عم نروحوا مع بعض. عندي لافا كتير بتعذبني كتير، زلوهم هيك، بس عندي لافا. هلا شوفوا شلون بدها تشتري، ما بتعجبها شي. اخر شي بطلعها من اي market، هلا بدي اروح، بتروح تنقي شي وبتجي. شوفوا طلع عليه شلون بطلع. شو بدها تاخد؟ تمام، شو ما بدك خدي. خليها تكون على كيفها. عندي زلو كمان هيك. اخذت بطاطا، هي روح قلبها البطاطا. عصير، هي عصير تفاح كتير طيب. شوف رجعت اجت تتاخذ شي معين، مو مشان الاسعار يعني انه غالي، بس انه تاخذ شي سكر زيادة ما بخليها. اي والله ما بخليها كنت تشرب شي هيك زيادة فيها سكر. خليكم معنا شو بدها تشتري لافا اخر. يلا شو بدك خدي. شو بدك خدي، يلا زلة زلة. انت كمان شو بدك خدي. اخذت هاي. زلو كمان اخذت. شوفي رجعتها، هي ما في عندها قرار معين. تمام okay خدي كولا. شوف زلو كمان شوي. تمام okay يلا خلوكم معي. اجت محل بطاطا، تعرفوا الاولاد بدهم. لنشوف، خليكم معنا شو تاخذ. شوفوا بدها شغلة تانية كمان. يلا. هاي اخذتها، هاي هاي الشط متي. نوصل على البيت بشوفوا شو اخذنا لافا وزلو. خليكم معنا لاخر فيديو. ما شاء الله شوفوا على الورود. لافا عم بيقولوا انه المتابعين عنا مثل هالورود، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله طلع الربيع ما شاء الله. دخيل قلبنا أنا. الله خلي ولادكم وولادنا يا رب دايما بصحة وعافية. ها شوفوا أطفالكم وردة هيك صفرة كمان. أصدقائي هدول الأغراض اللي شرينا بالماركت، هذا البطاطا لافا زلوف، وهات ما بعرف ولادي عم بيقولوا انه هات بدون سكر، وهيك عصير كمان شرينا، وعصير تفاح، وهدول شطو مطي ما بعرف شو هدول. أنا بالطول ما بحب هيك ولادي ياكلوا، مو دايما عم بياكلوا بس هيك أحيانا. وجبنا كيس بطاطا مشان نحط بين الفروج هيك، وكيس بوصة هيك جبنا. وهالغراض هيك جبنا هي مشان خاطر لافو وزلوخ. أصدقائي هلا بدنا نسوي شوربة الفطر. هدول المكونات، الحليب، هاد اسمه كريم، كريم طبخ أكيد مو تبعت حلو، وعنا بصل وزبدة وطحين وزيت، بدنا نحط ماجي كمان بكي أي قطعة، وخليكم معنا. فتح وباولينو. فتح. أصدقائي نسوي كريم توم كمان. تبرد، هلا بنعطيكم طريقة شلون بدنا نساوي. هاد الطحين ومع الزبدة عم نقليه، وهون كمان بصل مع ثوم. هلا بدنا نحط الحليب كمان بشويش. تقريبا كاسة. هلا بدنا نحط اللاية الفطر. نقطع الخبز مشان نقليها. هلا بدنا نحط كريمة تبع الطبخ. هلا بدي افرم سلطة، عندي خس وحبتين بندورة تسوي سلطة. هلا القوام هيك تصير، هي ناجحة 100%. هلا هيك شوربة الفطر هيك جاهز، ما شاء الله يا سلام. طلعنا فروج، هلا بدنا نفتحها ونحطها بالصحون ونرجع نحطها بالفرن. هلا بدنا نحط بالهي بالصينية ونرجع نحطها بالفرن. هاي الثانية. هون سلطة جاهزة، منظر خيالي أصدقائي. هالطريقة كتير كويسة. هلا بنسوي كريم توم، حطينا توم ونشف مي ومع زيت. هلا بدنا نحط زيت كمان. هون حطينا لبن وشوي ملح. أصدقائي شوفوا هالصحن الخضرة، منظر شي بشهي، ألوان يا سلام. هون قلينا بطاطا، هون شوربة فطر يا سلام، هون كبة كمان سويناه، وخبز مقمر طبعا دايما تكون على السفرة. هيك سلطة جاهز. هاي اجا فروج كمان مشوي، يا سلام شوفوا المنظر شهي. سفرة هاي خبز محمر كمان. يا سلام. هاي سفرتنا جاهز، جهزناه والله. نستنى الأذان.